انتهاء الشوطين الأصلي والإضافي بهدف لمثله في المباراة التي جمعتهما على أرضية المجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله بالرباط برسم ربع نهائي البطولة. وكان فريق القلعة الحمراء سباقا للتسجيل عن طريق أيوب العملود في الدقيقة 52، ثم أدرك هدف التعادل الهلال محمد كنو في الدقيقة 3 من الوقت بدل الضائع من ضربة جزاء. سيواجه الهلال السعودي في نصف النهائي نادي فلامينغو البرازيلي يوم الثلاثاء المقبل بمدينة طنجة تمام الساعة 8 مساء. في الحقيقة علمتنا بزاف، كنا بغينا نمشيو لابعد مدى وكنا بغينا نفرحوا الجماهير ديالنا، وكان l'objectif ديالنا هو اننا نوصلوا au moins نمشيو la finale. قدر الله ما شاء فعل، درنا مباراه، درنا اللي علينا، تقاتلنا، ما جابش الله. كره قدم هي هذه، كنتمناو ان شاء الله نساو هاد المباراة ان شاء الله ونرجعوا ونريكوبيريو ونفكروا عاوتاني في ال championnat ونفكروا في اللي تابعنا ان شاء الله. كثرة البطاقات ربما الصفراء اليوم في هذه المباراة، وأيضا طرد يحيى جبران، واش يمكن نقولوا بأنه ربما أثر على فريق الوداد في هذه المباراة؟ ومن طبيعة الحال ما نقولش لك أنه عليه، حنا درنا اللي علينا. ضربات الحظ راك سميتهم ضربات الحظ، الحظ ما كانش في جانبنا، ضيعنا وحده وما سجلوا كلشي، ومبروك عليهم و hard luck لينا. وكي قلت لك نساو هادشي هذا، صعيب نساو كما قلت لك، كنا بغينا نفرحوا الجمهور ديالنا وكان معولين علينا وكنا بغينا نمشيو لابعد نقطة، ولكن كره القدم هي هذه، الحمد لله والشكر لله.